كم جئت بابك سائلا فأجبتني من قبل حتى أن يقول لساني، واليوم جئتك تائبا مستغفرا، شيء بقلبي للهدى ناداني، عيناي لو تبكي بقية عمرها لاحتجت بعد العمر عمرا ثاني، إن لم أكن للعفو أهلا خالقي فأنت أهل العفو والغفران. روحي لنورك يا إلهي قد هفت وتشققت عطشا له أركاني، فأقبل بفضلك توبة القلب الذي قد جاء هربا من دجى العصيان، واجعله في وجه الخطايا ثابتا صلبا قويا ثابت الإيمان، وامنن بعفوك إن عفوك وحده سيعيد نبض النور في الإنسان.